في صباح هادئ، استيقظت ليلى على صوت زغاريد النساء القادم من صالة منزلها. اليوم كان موعد خطبتها من كريم، الشاب الذي اختارته عائلتها. كانت ترتدي ثوبا أبيض بسيطا وهي تجلس أمام المرآة، تحدق في انعكاس وجهها الشاحب. لم يكن هذا اليوم الذي حلمت به. قلبها كان في مكان آخر، مع شخص آخر. كانت علاقتها برامي قصة حب استمرت لسنوات، لكنها كانت مليئة بالعقبات. رامي لم يكن يملك المال الكافي ليطلب يدها، وكانت عائلتها ترفضه لأنه لا يليق بمكانتهما الاجتماعية. حاولت ليلى الدفاع عنه مرات عديدة، لكن أصواتهم كانت أعلى ورغباتهم كانت أقوى من قلبها. في النهاية رضخت ووافقت على الارتباط بكريم، الرجل الذي كان الجميع يرونه مثاليا، لكن في داخلها لم تكن قد أغلقت صفحة رامي. قلبها كان يصرخ باسمه في كل لحظة. وبينما كانت تستعد للحفل، خطرت لها فكرة مجنونة. أمسكت بهاتفها وكتبت رسالة قصيرة: رامي، أنا على وشك الزواج من رجل آخر، لكنك تعرف أن قلبي لم يكن له يوما. إذا كنت ما زلت تحبني، إذا كنت مستعدا للقتال من أجلي، أرجوك تعال قبل فوات الأوان. ترددت للحظات قبل أن تضغط على زر الإرسال، لكن في النهاية أرسلته. شعرت بموجة من الخوف والتوتر تجتاحها. ماذا لو أتى؟ وماذا لو لم يفعل؟ كانت تعلم أن رسالتها قد تقلب حياتها رأسا على عقب، لكنها لم تستطع أن تمضي دون أن تمنحه فرصة أخيرة. مرت الساعات ببطء. صوت الموسيقى والضيوف في الخارج كان يملأ المنزل، بينما كانت ليلى تجلس في غرفتها تنتظر. كانت كل دقيقة تمر كأنها دهر. فجأة رن هاتفها. كانت رسالة قصيرة من رامي: انتظريني، أنا قادم. وقف قلبها للحظة، لم تصدق عينيها. تسارعت دقات قلبها وهي تتخيل أنه قد يظهر في أي لحظة. وقفت عند نافذة غرفتها تراقب الطريق المؤدي إلى منزلها، وفجأة رأت سيارة تتوقف على بعد أمتار. خرج منها رامي، عيناه تبحثان عنها في كل مكان. في تلك اللحظة شعرت ليلى بشجاعة لم تعرفها من قبل. خرجت من غرفتها وواجهت والدتها التي كانت تنتظرها عند الباب. بصوت مرتجف قالت: لا أستطيع إكمال هذا، أنا آسف. حاول الجميع منعها، لكنها ركضت نحو الباب. عندما وصلت إلى الخارج وجدت رامي يقف هناك، أنفاسه متلاحقة، لكنه كان ثابتا. أمسك بيدها وقال: لن أتركك هذه المرة. وسط دهشة الحضور وغضب العائلة ركضت ليلى معه. تركت وراءها كل شيء لتبدأ حياة جديدة معه، حياة اختارتها بنفسها رغم كل ما قد تواجهه من صعوبات. كان قرارها جريئا، لكنه أعاد لها إحساس الحرية والحب الذي كادت تفقده. عرفت أن الطريق لن يكون سهلا، لكنها كانت على استعداد للمضي فيه ما دام رامي إلى جانبها. هل برأيك كان تصرفها شجاعا أم متسرعا؟ ختام القصة. أخي، أختي، إن كنت من عشاق القصص الواقعية والهادفة، علقوا بكلمة تم ليصلك كل جديد ومفيد. تحياتي لكم، قناة قصص وحكايات.